العبايات السود. تكرم عينك. والله انا على ابو الاسود ليش؟ عندي ساعة حط لي عليها نار هناك ويدور لي اياها. انا ابو الاسود وبلبسنا اياه. جيب الاسود. شليمون شليمون. يا يابا يا يابا يا يما يا يما. أمو لا. يعني عندي بنت ضيعتها. ويلي. ماشي هذا خلي ماشي خالص. زكارة بيون.